التيار الإسلامي مجروح، أنا أتفهم هذا منذ 3/7 وحرب شعواء تقاد في مصر ضد التيار الإسلامي. القناعة أن التيار الإسلامي يريد أن يقاطع كل العملية السياسية وكل أي إجراءات تتم إثر الإطاحة بالنظام المنتخب، النظام الديمقراطي. هذه القناعة العامة، هذه الفلسفة للمقاطعين. أنا في نقابة المحامين أقول أن الأمر مختلف. نقابة المحامين أولا منظمة أهلية غير حكومية، لا إحنا لينا علاقة بالنظام السياسي ولا تصدر تعيينات في نقابة المحامين من الحكومة أو من النظام السياسي، ولا نتلقى أموال منها. إذا أمرنا بإذننا. طول عمر نقابة المحامين بعيدة عن السلطة، لا يستطيع النظام السياسي أن يفرض نقيبا داخل نقابة المحامين. وحينما أراد أنور السادات الله يرحمه الإطاحة بأحمد الخواجة، حينما وقفت نقابة المحامين ضد التطبيع وكان بديفيد وأصدر قرارا بحل مجلس نقابة المحامين، المحامون انتفضوا وأعادوا انتخاب أحمد الخواجة ومجلسه بالكامل. أنا أتفهم صحيح، أتفهم هذه المخاوف وهذه الجراح، لكن بقاء الأمر على ما هو عليه مكسب لسامح عاشور، مكسب للذين يعني يظاهرون ضد التيار الإسلامي، الذين يناصرون التيار الغالب في النظام السائد الآن. نقابة المحامين قلعة الحريات، نقابة المحامين تدافع عن المواطن المصري المضطهد والمظلوم، نقابة المحامين تدافع عن ابنها. احنا عندنا 250 محامي من التيار الاسلامي، اما من الاخوان المسلمين او من الذين يدافعون عن الاخوان المسلمين، محبوسين يوم 30. سامح عاشور بعد سلمهم للسلطه، سلمهم للامن، امتنع انه يكفلهم ايضا اجتماعيا، وكل ده دور المفروض النقابه تقوم به. اذا المقاطعه، المحامي اتقتل في اسم الشرطه، المحامي بيتضرب في اسم الشرطه، المحامي بيتهان قدام النيابه، المحامي مش لاقي طريقه الحمايه امام في ساحات القضاء. مساله مستمره. اذا ترك سامح عاشور ومقاطعه الانتخابات هي دعم لسامح عاشور. هذه رؤيتي. انا ممانع، انا مقاوم داخل بيتي في قصر المحامين. انا لم اترشح في البرلمان، لم اترشح في اي امور اخرى، لكنني داخل نقابة المحامين، ده بيتي، ده بيت الشعب، بقلعة الحريات. كنت ادعو التيار الاسلامي للمشاركة. الاهم من الطعن الان اتفقنا اليوم في اجتماع بعض المرشحين ان نثور ضد سامح عاشور، ان نثور المحامين ضد سامح عاشور، ضد ظلم نقابة المحامين. سنعمل على اقتلاعه قلعا. نضغط في اتجاه الاطاحه بسامح عاشور. لا يمكن ان ننتظر ويستدرجنا لمجرد مساله طعون ويكرس وضعه في نقابه المحامين. لا، سنثور المحامين ضده. سنثور ضد التزوير الذي جرى. التزوير اللي جرى هو اشبه التزوير الذي جرى في مجلس الشعب 2010 بخالد احمد عز. اذا لن نترك سامح عاشور. الان الخطوه الاساسيه ان نثور الجماهير الغاضبه، الجماهير المحامين داخل نقابه المحامين الغاضبه من هذا التزوير الذي جرى. اثنين، في المقابل في التوازي مع الدعوه الى خلع سامح عاشور، سنقيم الطعون. الطعون احنا ابتدأناها قبل الانتخابات، انما اشرنا الى انه لا يجوز ان يكون سامح عاشور خصما وحكما. مش معقول يبقى هو نقيب محامين موجود داخل المبنى ومرشحا. اليوم انا تقدمت، وهذا خبر، اليوم بدات اول طعوني او اول اجراءاتي ان قدمت للنائب العام اليوم بلاغا اتهم سامح عاشور وانه استخدم نقابه المحامين واموال نقابه المحامين من اجل الدعايه لنفسه بشخصه وهو مرشح منافس، رشاوى انتخابيه قدمها، انفق اموالا في الشهرين اثناء الانتخابات الدعايه لنفسه، طبع كتب تدعو لنفسه، طبع اجندات قضائيه وزعها على انصاره دون اخرين، اشترى اتوبيسات ب 6 مليون جنيه بالامر المباشر،
كل هذه الأوجه أنا قدمتها اليوم إلى النائب العام. أرجع تاني، الموظفين، بعض الموظفين، عشان ما يدخلناش مشكلة مع الموظفين، بعض الموظفين الفاسدين التابعين لعاشور داخل نقابة المحامين هم من يقومون بالإشراف على العملية الانتخابية، وهذا غير جائز. عاشور ضلل الرأي العام وقال أن القضاء هو الذي يشرف على الانتخابات. أنا تقدمت لرئيس هيئة النيابة الإدارية قبل الانتخابات بفترة بطلب أن يكون التصويت بطريق الرقم القومي. ليه؟ لأن هناك شواهد أن يتم تزوير كرنيهات العضوية يستخدمها بعض أنصار سامح عاشور في التصويت. سامح عاشور قال هيتم ده بالرقم القومي، لكن ذلك لم يتم. الموظفين التابعين لسامح عاشور داخل مبنى النقابة المفترض أنهم من ضمن اللجنة التي تشرف على الانتخابات هم من كانوا يتسلمون الأوراق القادمة من لجان الفرز الفرعية، يستقبلونها وياخذوها، وأولا بتيجي من غير مشمعة بالشمع الأحمر في أكياس، يدخلون بها إلى غرفة داخل النقابة، غرفة المكتبة، يعبثون يخصمون ويضيفون قبل أن يذهبوا بهذه الأوراق داخل غرفة اللجنة المشرفة من 3 من أعضاء النيابة الإدارية. هم داخل غرفة لا يرون ما يجري من حولهم. حاولنا أن نقول للجنة كثيرا أن التزوير يجري في الغرفة المجاورة. حينما تحركت اللجنة وأصدرت قرارها بتشميع المكتبة وهي رأت الصناديق مفتوحة ورأت موظفين داخل هذه الغرفة، اكتفت فقط بإخراجهم وتشميع غرفة المكتبة التي كان يجري فيها التزوير بالشمع الأحمر. حتى هي لم تفحص، هي شمعت على جريمة، لم تحقق في الجريمة التي جرت وأن هناك عبثا كان يجري في الأوراق. الأمر الثاني أن هناك تزويرا جرى في بعض اللجان الفرعية في المحافظات، في النقابات الفرعية، مثلا في كفر الشيخ، نقابة كفر الشيخ، اللجنة العامة استبعدت صناديق كفر الشيخ لأنها لاحظت أن الأصوات التي رصدت أكثر من أصوات المقيدين في الجمعية العمومية الذين أدلوا بالأصوات، فاستبعدتها بالنسبة لمنصب النقيب ولم تستبعدها بالنسبة لمنصب الأعضاء. هذا وجه من أوجه البطلان. بحفظ بعض اللجان في شمال القاهرة، اللجنة 42 و 43 ثبت أن فيها عبث، وأصدرت اللجنة الفرعية في شمال القاهرة في اللجان 43 42 43 و 44 تشميع هذه الصناديق واستبعادها، لكن اللجنة العامة أضافتها أيضا إلى النتائج. في أسيوط أثبت أحد القائمين على اللجنة الفرعية ورد إلى اللجنة العامة أنني حاصل على عدد صغير، في حين أن رقمي الذي وقع عليه هناك كان كبيرا. مظاهر كثيرة نرصدها للعبث في الأوراق والتزوير الذي قام به رجال سامح عاشور، الذي قام بالتزوير سامح عاشور ورجال. لا يوجد دور للجنة. اللجنة كان دورها ثانوي محض، لم تلعب أي دور. المقصود أن يكون تحت الإشراف القضائي القضاة، أو هم ليسوا بقضاة ولكنهم أعضاء في النيابة الإدارية، كانوا موجودين داخل الغرفة. يعني العملية الانتخابية، الإشراف على العملية الانتخابية كان طالما أن نقيب المحامين أو مجلس النقابة قرر أن يسند الإشراف إلى جهة قضائية، كان ينبغي على الجهة القضائية أن تبدأ الإشراف تحيط بالعملية الانتخابية منذ اللحظة الأولى. عليها أن تنقي الجدول، تفحص في متوفيين، في مسافرين، تتأكد من أن أعضاء الجمعية العمومية اللي هيجوا هم فعلا موجودين ومشتغلين. هذا إجراء أولي كان ينبغي أن تسيطر على جدول نقابة المحامين ولا تتركه لبعض الموظفين الذين يضيفون ويحذفون ويزورون. كان ينبغي على اللجنة القضائية أن تسيطر على المبنى، على نقابة المحامين قبل البدء. إعلان فتح باب الترشيح كان ينبغي أن تقوم به اللجنة القضائية. كل ذلك لم يحدث وترك لعاشور ولبعض الموظفين الفاسدين، وكان دور اللجنة القضائية دورا
هزليا، دورا عشوائيا، دورا ضعيفا. حتى داخل مبنى نقابه المحامين كان السيد الاستاذ المستشار رئيس اللجنه العامه يقول انا لا شان لي ولا استطيع ان اتدخل، مع انه هو بحكم كونه المشرف العام على الانتخابات كان يستطيع ان يفعل الكثير، لكنه لم يفعل. اللجنه القضائيه لم تفعل شيء من اجل حمايه اراده المحامين. صحيح هي لم تعبث بالاوراق اللجنه القضائيه، الذي عبث عاشور والموظفين التابعين له. كان على اللجنه القضائيه ان تحمي اراده المحامين طالما انها اختارت لنفسها ان تكون في هذا المكان. عادة تجد، نعم يوم 10 احنا عادة اجلنا انتخابات يوم 8 في تاريخ نقابة المحامين، خصوصا النقيب، منصب النقيب لا يحتاج الامر في اكثر من ساعتين 3 ساعات كثير. امتد الامر، اكيد كان هناك واضح تقدمي في الانتخابات، فكان هنا التاثيرات، التدخلات. سامح عاشور اخذ يضغط على الدوله المصريه، نفذ مخططا يعني تآمريا بمعاونة بعض الفضائيات، مش عارف أوصفها بإيه الحقيقة، خالفت المهنة وخالفت كل الضوابط التي ينبغي أن تحيط بالعملية، وسمحت لعاشور أن يعلن فوزه قبل أن يبدأ الفرز. يعني لم يكن الفرز قد بدأ فعلا في الانتخابات، وسامح عاشور اقتحم النقابة ودخل غرفة النفوذ وأطلق أنصاره الشماريخ وأعلن فوزه باكتساح 10,000 صوت عني. هذا مخطط كان، وقال أنه يخوض حرب ضد الإخوان المسلمين ليكسب تعاطف الجهة السيادية والجهات الأمنية المعنية. كل هذا أفضى إلى تأخير إعلان الفوز. كان قد وضح تماما تفوقه، وحتى الساعة 8 مساء كان الفارق بيني وبين عاشور قرابة 4,600 صوت. هنا يعني من جهة الذي أستطيع أن أجزم به أن العبث كان يجري على قدم وساق من سامح عاشور ورجاله المهيمنين على مبنى النقابة. لك أن تعلم أن حتى الأوراق الانتخابية التي كانت ترد إلى اللجنة العامة من اللجان الفرعية سواء في القاهرة الكبرى أو المحافظات، الذي كان يستلمها رجال سامح عاشور، النقباء الفرعيين التابعين لعاشور، أعضاء مجلس النقابة التابعين لعاشور، هم الذين يستلمونها، هم الذين ينقلونها عبر اتوبيسات نقابة المحامين، هم يستلمها في المبنى العام رجال سامح عاشور. ثم في النهاية يعني يدخلون ببعض الأوراق إلى اللجنة العامة التي تعلنها. الأوراق الانتخابية موجودة، الأوراق الانتخابية تخالف الذي أعلن. كل ده هيكون مطروح أمام محكمة النقد ومحكمة القضاء الإداري ومحكمة استئناف القاهرة. سنطعن أمام كل هذه الجهات. أنا لا أستطيع أن أعفي المجالس المنتخبة على مدى ال 20 سنة اللي فاتت أو ال 15 سنة اللي فاتت من مسؤوليتها عن تنقية الجدول من غير المشتغلين. غير المشتغلين دول إذا كان عدد المقيدين في جداول نقابة المحامين النهارده 600,000 ورقم كبير، المشتغلين فعلا الذين يمارسون مهنة المحاماة لا يتعدى عددهم عن 150,000. إذا باقي هذا الرقم من الفرق من 150 ل 600,000 هؤلاء مقيدون في الجداول، يدفعون الاشتراكات كل سنة دون أن ينتهوا مهنة، يروحوا يشتغلوا في مهن أخرى، حرف أخرى، اللي سواق، اللي عامل، اللي موظف في أماكن أخرى. دول هناك من يستطيع إنه يستدعيهم وقت الانتخابات. القوتين اللي كانوا بيملكوا ده الإخوان المسلمين من جهة وسامح عاشور من جهة أخرى، دول القوتين اللي بيستطيعوا إن هم يستدعوا غير المشتغلين في الانتخابات أيما كانوا بيكونوا متنافسين مع بعض، لأنهم الإخوان كانوا بيمثلوا أغلبية في الفترات الطويلة على مدى 15 سنة. وسامح عاشور بشوكته وبمعاونة الأمن له ومساندته، المجلس اللي أنا دخلته كنت أرى أن أجهزة الأمن تساند سامح عاشور على حساب الأغلبية في مجلس نقابة المحامين.
الموظفين اللي في نقابة المحامين لا يتعدوا عن 3 حتى لا يدخلنا عاشور في خصومة مع الموظفين. أنا أقول بصوت عالي الموظفين الفاسدين في نقابة المحامين لا يتجاوزوا عدد اليد الواحدة، أصابع اليد الواحدة. الفاسدين المتعلقين بجدول غير مشتغلين يعني من 2 إلى 3 موظفين فقط. الموظف المختص بالسجلات هو الذي يستطيع أن يعمل، هو اللي عارف اللي غير مشتغلين بره مصر، وعارف الغير مشتغلين داخل مصر، وبالتالي هو يستطيع ان يحرك الجمعيه العموميه وينقل اسماء من هنا الى هناك، وبالتالي ايضا هو يستطيع انه يستدعيهم ساعه الانتخابات. في طريقه اخرى اللي هي الكارنيه الدوار، يعني يتم تدبير كارنيهات بأسماء المدرجين في قوائم النقابة من غير المشتغلين بصور فقط مختلفة، فيستطيع هنا الكارنيه يبقى 2. يعني أنا لا أقول هذا مرسلا، هناك تحقيقات تجري في النيابة العامة عن كارنيهات صدرت لغير المحامين، ولو صدر كارنيه واحد فقط لواحد غير محامي يكفي للتدليل على البطلان الذي يحيط بمسألة تصويت غير المشتغلين. احنا طلبنا من النيابه الاداريه، انا شخصيا التقيت رئيس هيئه النيابه الاداريه وطلبت منه ان يكون التصويت ببطاقه الرقم القومي حسما لهذا الامر، لكن النيابه الاداريه لم تستجب. لا اعلم لماذا لم